بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد سبحان من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب سبحان الله ادخلوها بسلام الله ما شاء الله يا شيخ ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد بسم الله الرحمن الرحيم وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد سبحان الله هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام
من خشي لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. الله ما شاء الله يا شيخ. من خشي والله جميل. ولدينا مزيد. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد.
السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 وما مسنا من لغوب الله ما شاء الله يا شيخ. فاصبر فاصبر على ما شاء الله. سبحان الله. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح ومن الليل فسبحه وأدبار السجود ومن الليل فسبحه وأدبار السجود الله الله ما شاء الله يا شيخ. واستمع Iko kang karo baba. Berban bes. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب الله. واستمع يوم ينادي
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم ما شاء الله. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب الله ما شاء الله. واستمع واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا واستمع يوم ينادي المنادي
ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما نحن أعلم بما يقولون نحن أعلم بما يقولون فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا توعدون لصادق
وإن